هلو هلو هلو، يا مساء الفل يا مساء الجمال. كل سنة وانتم طيبين. رمضان خلاص، بقينا في نص رمضان. ربنا يا رب يعيده علينا واحنا في احسن صحة وعافية يا رب. النهاردة ان شاء الله كده، طبعا الجو الايام دي برد جدا، فاغلب البيوت اطفال كبار دور برد ودور كحة شديد. والكحة طبعا والسعال والبلغم، الناس كلها تحس ان ايه، موجة جت كده فجأة وتعبت الكل. طب النهاردة ان شاء الله انا هعمل لك مشروب تحفة. هتشربيه بعد الفطار مرتين تلاتة، عارفة بقولك هيجلي صدر كده. روعة روعة روعة، يعني من أقوى الوصفات الطبيعية اللي فعلا بتريح جدا اللي هم لولادك لو عندهم كحة، لو لزوج، لأي حد، ربنا يعافي الكل طبعا. بس هو الجو أصلا يعني جبر الناس إن هي ياخدوا الدور دوت. طب هنعمل إيه؟ يلا صلوا على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. وعايزه لايكاتكم الجميله، يلا انا شايفاكم كده عايزين تسمعوا الوصفه من غير، اديني لايك كده وتعليقك الحلو. وعايزه لايكات كتير لان دي طبعا بتساعدني. لاي واحده بتعمل لي لايك ببقى سعيده، وتعليقها طبعا ايه جميل. طيب هنعمل ايه بقى؟ انا هجيب الكوبايه اللي انا هعمل فيها، هجيب ميه مغليه من بالكيتل اهي، ميه سخنه مغليه كانك هتعملي شيء اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. خلاص كده. طيب هنعمل ايه؟ سخنه. هنجيب، بصي هاتي اللي هو الجنزبيل الفريش، الجنزبيل الطبيعي خالص. هو بيتباع طبعا تحت في اي مكان عند محلات الخضار. خلاص، وفي الهايبرات. انا هاخد منه. طبعا بتجيبيه، انا بعينه في الفريزر على فكره، انا مش بيخلى من عندي. عشان ايه؟ بستخدمه في حاجات كتيره، في الوصفات، في الاكل. فانا هاخد اهو طرنشتين جنزبيل. هتحط الورقه اهي. طبعا شوف ريحته قوية جدا جدا، اللي هو الجنزبيل الفريش. خلاص، ادي اول حاجة بحط الترنشتين. ممكن نحط كمان، عشان دي معمولة لصاحب البيت وعنده شوية برد كده محترمين، فنحط له كمان واحدة. ما بنستخسرش، احنا مش بنستخسر في حاجة. طيب مع الجنزبيل هنحط ايه؟ ليمون. طبعا ده الراعي الرسمي في الشتا دينا، ما يخلاش البيت منه. مش عندك اشحتي من الجيران، عادي خالص. ادي كده. ما شفتكيش حطيتي لايك. اللي بتتفرجي بتاخدي الوصفه على الجهاز كده، فين اللايكات؟ انا مش شايف اي لايك اتحط لغايه دلوقتي. دوسي لايك يلا كده، عشان ايه؟ اتبسط منك وادعي لك بدعوه يوعدنا جميعا بزياره الحبيب في شهر رمضان يا رب، وكل من صلى عليه. هنجيب بقى نص ليمونه وهنعصرها. بسم الله الرحمن الرحيم. يبقى ميه مغليه سخنه، وترنشات جنزبيل، ونص ليمونه. والنص ليمونه مش برميها. بصوا، نص الليمونة هتروحي سقطاها كده معاها عشان تطلع الزيوت اللي فيها ونستفاد بيها. طيب في حاجة تانية، طبعا في حاجة مهمة جدا جدا. ايه هي؟ استنى نشوف بس فين المعالق بتاعتنا. بس كده. اخر حاجة، العسل الابيض. يكون عندك عسل ابيض، إيه يعني، يكون اصلي طبعا، يكون طبعا احلى. بصي ومضمون، وهبدأ احطها. خدشي معلقة، معلقتين، زي حسب الرغبة اللي انت عايزاها. انا طبعا عشان المعلقه دي صغننه فانا مليت اهو. وهبدا ادوب العسل مع الجنزبيل مع الليمونه. بس كده. واقوى مشروب، صدقوني مهما اقول لكم على روعته وعلى فايدته، بيجلي الصدر فعلا وبيهدي السعال تماما. وصفه طبيعيه خطيره. قرريها طبعا. لو عشان الصيام يعني، بعد الفطار واحدة، وكمان ساعة واحدة، وقبل السحور واحدة. فعلا بتهدي الصدر تماما. خلاص كده. طبعا كلها حاجات طبيعية، طعمها ومذاقها غير عادي. خلاص. طبعا من الأجمل بقى إن احنا نروح جايبين ايه، حاجة كده ايه، ونروح ايه مغطيينها. علشان ايه؟ الغطا دون عارفة يعني، الغطا ده بقى أنا هغطيها ده بالطبق ده ليه؟ عشان الزيوت المتطهرة من الجنزبيل مع الليمون مع السخونية دي يروحوا. شوفها، هسيبهم بقى ثواني، وبعد كده أروح أقدمها بألف هنا وعافية.
يبقى دي من الحاجات المهمة جدا جدا. مع طبعا تاخدوا بارستامول جميل قوي قوي في نزلات البرد دي. وطبعا الاستحلاب اللي هو بطعم الليمون ده كده موجود في الصيدليه. الحاجات دي كلها بتهدي عارفه الحنجره والصوت كده، وفي نفس الوقت الكوبايه المفيده دي، دي من اقوى الحاجات والمشاريب اللي انت تاخديها في دور البرد اللي احنا فيه الايام دي. لو عجبك يلا لايك وشير، وعايزه لايكاتكم كتيره، يلا مش تبخلي كده، ومستنياكم في تعليق منكم تقولوا لي عملتم ايه واقول لكم ايه. باي باي.